هذه تهنيك من عجز تاع الشغل. كالعاده الفرجه لازم تجيكم بجديد. هذه الخطره جبت لكم مكنسه كهربائيه من شركه سوناشي. هذه هي سبيسيال للسيدات اللي يعجزوا باش يخدموا شغل تاع الدار وين ينقوا الزرابه والماطلات. هذه المكنسه الكهربائيه تجبد كلش وما تخلي حتى اثر، وين تحطيها تخدم. فيها لي تتحات بدليهم على حساب المكان اللي حبت تنقي فيه، يعني تجمع كوانه في الدار تقدري تنقيها. وتمتاز بخزان تاع 1 لتر وفيها كابل تاع 5 مترات، يعني يخليك تتحركي براحتك. اختي بعد ما تكسبي هذه راح تتهني من العجز وتولي طايري في الشغل. اكومونديها علينا تحت فيديو والتوصيل متوفر لباب المنزل.